جاهزة بتصوري؟ اه يلا. يلا تعالي. جوه الكائن اللي انت شايفه ده فيه كذا شخصيه. عميق فيل محترم قوي. عميق. ده ايه ده؟ ده ايه ده؟ ده ايه ده أجنبية ولا ايه؟ ايوه انا حلوه. يلا. انت لابس نضارة ليه؟ صور. يلا يلا عايز تبقى كده يلا. وريك الصوره اللي انت صورتها. ايه حلو، عايز واحدة تانية؟ ده كده حلو قوي. طب بقول لك ايه؟ اقعد كده اقعد كده. الله الله الله. يا جماعة دول صحابي يا جدعان. بالنسبه لنا للمالكة هيدوزة. انت اصورك بالشوكولاتة ولا ايه؟ يلا باكل فيها ايه؟ يلا ماشي. لا لا يا جماعة لا. ده اخويا. احنا عارضينه للجواز، هو بيدور بدور على عروسة اهو. بيدور على عروسه. صوت صوت اهو لو عملت لها حاجة عروسه ايه؟ احنا لسه هتصور. هو انت العروسة. لا مين العروسه؟ بتدور والله. ولا انت هتشوف اهي الشقه وتسيبها. العروسة اهي، دي العروسة. اكتبوا لي كده